शुहदाए बालाकोट कॉन्फ्रेंस का बाकायदा आगाज किया जा रहा है। कॉन्फ्रेंस का आगाज किया जा रहा है किताबुल्लाह कलामुल्लाह की तलावत से। कलामुल्लाह की तलावत के लिए मैं दावत देता हूँ वाजिबुल एहतराम बरादर मोहतरम हजरत मौलाना कारी मुश्ताक अहमद साहब को। वो तशरीफ़ लाएं और हमारे अज़हानो क़ुलूब को कलामुल्लाह की तलावत से मुनव्वर फरमाएं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वक़ाल الذين كفروا ربنا أرنا الذين يضلانا من الجن والإنس ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين يضلانا من الجن والإنس نجعلهما تحت قدامنا ليكونا من الأسفلين إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم
نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. إنه هو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. बशीर कहिए नज़ीर कहिए उन्हें सराजे मुनीर कहिए जो सरबसर है कलाम रब्बी वो मेरे आका की जिंदगी है।